أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بالفيديو اللي فات اتعرفنا كيف نراقب درجة حرارة المعالج. خلونا نستمر هلأ ونشوف كيف بدنا نستمر ونبدأ بربط الحساسات على دارة التحكم تبعنا. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالفيديو اللي فات احنا انشأنا وحدة مراقبة للمعالج لانه الحساس قريب من المعالج، ولانه بدنا نراقب درجة حرارة المعالج اضافة لدرجة حرارة الجو. انا بعد ما انهيت التمرين الخاص بدرجة حرارة المعالج كملت وحضرت التمرين اللي هلأ بدنا نكمل فيه، اللي هي درجة حرارة الجو المحيط بالحساس، وأنشأت هالجدولين اللي شايفينهم قدامنا إضافة لجدول المعالج اللي هو جدول درجة الحرارة وجدول الرطوبة، لأنه الحساس تبعي بيقدر يعطيني الحرارة والرطوبة بنفس الوقت. وبنفس الوقت حطيت التشارت اللي هو الجدولة، حطيتها من وقت ما أنشأته الساعة 1 يوم الأحد لليوم الاثنين الساعة 7 صباحا، عم نراقب سير درجة الحرارة بالجدولة هاي. ويمكن زي ما ملاحظين درجة الحرارة بهذا الجو هي وصلت لمرحلة من 27-26 ونزلت لل 23 ليلة. وزي ما بنلاحظ هون لما بتنزل درجة الحرارة الرطوبة بتنزل معاها، ولما بتطلع درجة الحرارة الرطوبة عم تطلع معاها. وهذا مو تناسب طردي، لا، لأنه الرطوبة لحال والحرارة لحال، بس لما بيكون في كثافة أشخاص بالغرفة موجودين نتيجة التنفس وبخار المي اللي بيطلع من التنفس بتصير درجة الرطوبة أعلى أكيد. لنشوف طيب هلأ كيف عملنا هاي الشغلات الجميلة وكيف راقبنا درجة الحرارة بهذا الشكل الجميل. خلونا نفوت ونبدأ الشغل البرمجي تبعنا لنشوف كيف وصلنا لهاي النقطة. تفضلوا معنا. هلأ بالدرس اللي فات أو بالفيديو اللي فات شفنا كيف عملنا الجدولة مع المؤشر لدرجة حرارة المعالج وتركنا السنسور لحاله إذا بتتذكر. اليوم رح نبدأ ونكمل من النقطة اللي وقفنا عندها بالفيديو اللي فات. رح نبدأ من عند السنسور، رح نبدأ وناخد حقن الإشارة زي ما احنا شايفين هون اللي هو الانجكت، وبناخد الدبج وبنوصل الثلاث عقد مع بعض زي ما نحن شايفين. بعد ما نحفظ دبلوي بنحقن أول إشارة، أعطانا فقط درجة الحرارة. بس ليش أعطانا درجة الحرارة بس؟ ما المفروض هو حساس مشترك يعطينا الحرارة ويعطينا الرطوبة بنفس الوقت. الحقيقة أنه هاي النقطة كتير مهمة ولو أنها بسيطة. أعطانا الحرارة لأنه الحرارة هلأ بس نشوفها هي عبارة عن بيلود، مجرد أنه ضغطنا على البيلود فبيعطي حرارة. أما إذا قلنا له أعطينا الكومبليت مسج أوبجكت فهو ساعتها رح يعطينا الاثنين سوا، الحرارة والرطوبة زي ما احنا شايفين هلأ بهذا الشكل بنكون نهينا نقطة بناء الحساسات مع البرمجية. يعني أصبح بإمكاننا نراقب باستمرار آلية الحرارة والرطوبة بشكل جيد جدا. هلأ رح نشوف كيف بدنا نظهر النتيجة اللي طلعت عنا بالحالة النظرية، كيف بدنا نظهرها بالحالة العملية على الداشبورد تبعنا. لحتى نظهر النتيجة هاي أول مرحلة أو أول شغلة لازم نفكر فيها هي إنه نفصل درجة الحرارة عن درجة الرطوبة، لأنه زي ما لنا شايفين هلأ هو عم بيعطينا اثنين سوا. لحتى نحط مؤشر للحرارة ومؤشر للرطوبة لازم نفصلهم. طب كيف بدنا نفصلهم؟ رح نفصلهم بالأداة اللي اسمها الفانكشن.
أو الوظائف رح نجيبها ونحطها مع المجموعة مشان نبدأ ناخد منها الوظيفة اللي نحن بدنا إياها. حطينا 2 فانكشن، واحد للحرارة وواحد للرطوبة، ووصلناهم بشكل مباشر مع السنسور. هلأ البيلود اللي كنا عم نحكي عليها قبل شوي وحطيناها وأظهرناها وطلعت درجة الحرارة، شو هي؟ هي عبارة عن مسج بلغة الجافا سكريبت بتطلع من الحساس لحتى تعطي قيمة درجة الحرارة. وإحنا لما غيرناها بالدباج غيرناها بحيث إنه ما تعطي بس كمسج لدرجة الحرارة، غيرناها لتعطي مسج لدرجة الحرارة والرطوبة بنفس الوقت. وهلأ نحن هون بدنا نجي ندخل على الفانكشن ونحط بقلبه مسج بتساوي قيمة المتغير اللي عم بيطلع من الحساس، والمتغير هون هو البيلود. فإحنا رح نقول بقلب الوظيفة إنه أنت إذا إجاك بيلود من الحساس بقيمة فأنت بدك تظهره، وبنحط بالوظيفة الثانية إذا إجاك humidity من الحساس فبتظهر قيمته مرة تانية. هلأ بعد ما حطيت البيلود بالفانكشن الخاص فيه، سميت الفانكشن كله temperature، ورجعت هون سميت معامل الرطوبة وحطيت القيمة كاملة فيه. تمام؟ بنيجي لهون بدنا وحدات الإظهار على الداشبورد لحتى نشوفها. بوحدات الإظهار هون وحدة الإظهار مثل ما هي، مثل ما كنا عاملينها بتبع السي بي يو إذا متذكرين، بس بتبع السي بي يو كان الماكس تبعها أو أقصى درجة ممكن توصلها هي 100، لأنه معالج السي بي يو ممكن يوصل يعني ببعض الحالات ل 80 أو 90. أنا تجاوزا خليتها 100. هون درجة الحرارة يعني من الصعب توصل فوق 50، لذلك خليت الأقصى 50. هلأ بالجدولة في بعض النقاط المهمة شوي بالجدولة اللي هو احنا سميناها بتخلي انت الزمن اللي بتحتاجه يرصد لك يا ضمن الجدولة، ضمن التشارت تبعك. قديه بدك ياه؟ كل 24 ساعة باليوم، أو 24 ساعة، أو 24 دقيقة، أو 24 ثانية، أو بالأسبوع 24 مرة. فأنت بتحدد له اللي أنت بتحتاجه هون، وهذا كتير مهم لحتى ترصد درجة الحرارة بالشيء المناسب حسب المقياس اللي أنت بدك إياه، لأنه أنت بالآخر محتاج تشوف درجة الحرارة من الفترة هاي للفترة هاي لحتى تراقبها وتدرسها. فهون أنت بتحددها بالطريقة اللي أنت بدك إياها. طبعا الرطوبة نفس معيار الحرارة بينطبق عليه، وبالنسبة للتشارت هون نفس القصة، نفس المعاملة، كلها نفس العملية بتنعمل. ضل في نقطة صغيرة ما حكينا عليها، اللي هي لما غيرنا وخلينا انه الانجكت تحقن كل 5 ثواني. هذه الحالة ممكن تكون مزعجة للمعالج او مرهقة شوي لإله. هلأ أنا حاطتها 5 ثواني لأنه أنا محتاج أشوف نتائج فورية وما أطول زمن الفيديو، لكن بالوضع الطبيعي أنت ممكن تخليها كل دقيقة أو كل 3 دقائق، وهذا الكلام بيكون أفضل. بهالشكل أصبح البنية عنا كلياتها كاملة مثل ما هلأ عم نشوف. شكرا لكم ويعطيكم العافية. هلأ بهذا الفيديو بالذات انت ما في داعي تكون لا كهربائي ولا مبرمج ولا مهندس شبكات لحتى تعمل هذا الشيء. انت بإمكانك بس تنسخ الكود الموجود على الموقع، لأني أنا رح أرفع هذا التمرين على الموقع ككود،
وتلصقه عندك على المتحكم الراسبيري الخاصة فيك. وشرط انك تجيب نفس الحساس، ورح تلاقي كل شي عندك اشتغل بشكل اوتوماتيكي. وادعيلي بالخير اذا انبسطت. شكرا لكم ويعطيكم العافية.